أنت تقول أن الخمر حرام بالإجماع، والملحد يقول الخمر حلال، فيأتي التنويري ويقول لك سوف أقوم بتأويل النص الديني حتى أجعل الخمر حلالا. هذا مشروع التنوير في بلادنا بإيجاز، وهو أكبر مداخل الإلحاد. فالإلحاد ظاهرة طفيلية بالنسبة لتاريخ البشر المطبق على الإيمان بالخالق، أو كما يقول الدكتور عبد الله الشهري: الإلحاد لم يظهر إلا كزعنفة سمك القرش وسط بحر الدين الهادر. ورود كلمة ملحد في كتب المتقدمين عندما يقولون أن فلان ملحد لا تعني المفهوم الاصطلاحي المعاصر للإلحاد. المفهوم الاصطلاحي المعاصر أن الإلحاد يعني إنكار الخالق والغيب والنبوات، فهي لا تعني عندهم هذا التعريف، وإنما تعني نوعا من الانحراف في باب من أبواب العقيدة كباب الأسماء والصفات. لذلك من قال أن ابن سينا أو أيا من فلاسفة المسلمين كان ملحدا وينسبه للتعريف الاصطلاحي المعاصر للإلحاد فهو جاهل. السلام عليكم. ما معنى الإلحاد؟ الإلحاد في اللغة يعني الميل. قال الله عز وجل: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. يلحدون إليه أي يميلون إليه. أما الإلحاد اصطلاحا، الإلحاد في الاصطلاح المعاصر فيعني إنكار الخالق والغيب والنبوات والبعث والحساب. الإلحاد فرق كثيرة ومذاهب متنوعة، فهناك الملحد وهو الشخص الذي ينكر الخالق والغيب والنبوات والبعث والحساب، وهناك الربوبي وهو الشخص الذي يؤمن بوجود خالق لهذا الكون لكن يكفر بالأديان، وهناك اللا أدري وهو شخص متوقف لا يستطيع أن يجزم بوجود خالق ولا يستطيع أن ينفي ذلك، وهناك اللا اكتراثي وهو شخص لا يبالي بالقضية الدينية وقضية وجود الخالق. وكل أتباع هذه التقسيمات يمكن أن نطلق عليهم اللا دينيون. فالملحد والربوبي واللا أدري واللا اكتراثي كل هؤلاء لا دينيون. وهناك الشخص الهيوماني، شخص يؤمن بالإنسان فحسب، وقد يكون ملحدا أو غير ملحد. هذه أشهر تقسيمات المذاهب الإلحادية المعاصرة. توجد هنا ملاحظة هامة لا بد أن نتفطن لها، وهي أن هناك فرق بين التعريف اللغوي للإلحاد والتعريف الاصطلاحي. فالتعريف اللغوي للإلحاد أنه الميل، وبالتالي يدخل تحت هذا التعريف أصحاب الفرق الضالة كالمعطلة وغيرهم. ومن هنا نعلم أن ورود كلمة ملحد في كتب المتقدمين عندما يقولون أن فلان ملحد لا تعني المفهوم الاصطلاحي المعاصر للإلحاد. المفهوم الاصطلاحي المعاصر أن الإلحاد يعني إنكار الخالق والغيب والنبوات، فهي لا تعني عندهم هذا التعريف، وإنما تعني نوعا من الانحراف في باب من أبواب العقيدة كباب الأسماء والصفات. لذلك من قال أن ابن سينا أو أيا من فلاسفة المسلمين كان ملحدا وينسبه للتعريف الاصطلاحي المعاصر للإلحاد فهو جاهل، لأنه ليس أحد من هؤلاء كان ملحدا بالتعريف الاصطلاحي المعاصر للإلحاد، وإنما كان لبعضهم خلل في بعض القضايا العقدية، لكنهم بلا خلاف يؤمنون بالخالق والغيب والنبوات واليوم الآخر. فإلحاد هؤلاء إلحاد بالتعريف اللغوي وليس بالتعريف الاصطلاحي. متى بدأ الإلحاد؟ لا توجد بداية معروفة للإلحاد، وليس هناك إلحاد بمعناه الاصطلاحي المعاصر الذي يعني إنكار الخالق قبل القرن ال18 الميلادي، وباستثناء بعض ما نسب إلى دياجورس كان تاريخ الأمم مطبقا على الإيمان بالخالق، فلم يثبت إنكار الخالق عند أحد من الناس سواء في الشرق أو الغرب حتى القرن ال18 الميلادي. لم يكن ثمة ملحد، لم يكن هناك شخص في تاريخ البشر ينكر الخالق قبل القرن ال18 الميلادي. نسبت بعض الأقوال لهذا أو ذاك لكن لم يثبت منها شيء. يقول المؤرخ الشهير ويلدورانت في موسوعته قصة الحضارة: ولا يزال الاعتقاد القديم بأن الدين ظاهرة
تعم البشر جميعا اعتقادا سليما. ويقول الشهرستاني: أما تعطيل الخالق العالم القادر الحكيم فلست أراها مقالة لأحد ولا أعرف عليها صاحب مقالة. فالإلحاد ظاهرة طفيلية بالنسبة لتاريخ البشر المطبق على الإيمان بالخالق، أو كما يقول الدكتور عبد الله الشهري: الإلحاد لم يظهر إلا كزعنفة سمك القرش وسط بحر الدين الهادر. بداية الإلحاد كانت مع القرن ال18 الميلادي، حين بدأ يظهر تأويل للنصوص الدينية في أوروبا على يد دعاة التنوير والعلمانية. وتأويل النص الديني تأويلا يخرجه عن معناه هذا أخطر مدخل للإلحاد، لأن تأويل النص الديني تأويلا فاسدا يخرجه عن معناه هذا يؤدي إلى فقدان الثقة في معنى النص والتشكيك في قيمته، ويجعل ما يطرأ على ذهنك من فهم النص لا يمكن الثقة به، لأنه ربما له تأويل آخر لا أفهمه. فتأويل النص الديني بما يخرجه عن معناه جريمة في حق الدين. وهذا الشخص من أشهر من يقوم بهذا الأمر اليوم، يؤول النص الديني تأويلا فاسدا. فانتشر الإلحاد في الغرب حين فقد الناس الثقة بالنص الديني، وهذا ما يحاول دعاة ما يسمى بالتنوير تطبيقه في بلادنا اليوم. يحاولون اللعب بالنص الشرعي حتى يخرجوه عن معناه. أنت تقول أن الخمر حرام بالإجماع، والملحد يقول الخمر حلال، فيأتي التنويري ويقول لك سوف أقوم بتأويل النص الديني حتى أجعل الخمر حلالا. هذا مشروع التنوير في بلادنا بإيجاز، وهو أكبر مداخل الإلحاد، تأويل النص الديني بما يخرجه عن معناه. المهم أن الإلحاد بدأ يظهر في أوروبا في القرن ال18 الميلادي، لكن حتى تلك اللحظة لم يكن الإلحاد الذي يعني إنكار الخالق قد ظهر بعد. فقط هناك نوع من التمرد على الدين، لكن ليس إلحاد بالمعنى الاصطلاحي المعاصر. ومثال ذلك أن أشهر شخصية معادية للدين في ذلك الوقت وهو الفيلسوف الفرنسي فولتير. فولتير على معاداته للمسيحية كان يحرص على تعليم الأخلاق في إطار الدين لخدمه، وكان يقول كلمته الشهيرة: لو لم يكن هناك إله لخانتني زوجتي ولسرقني خادمي. والأعجب من ذلك أنه في نهاية حياته بنى كنيسة وكتب على مدخلها: يا رب اذكر عبدك فولتير، وزعم أنها الكنيسة الوحيدة المخصصة لله على الأرض. أما بقية الكنائس فهي مخصصة للقديسين، وكان يرسل خدمه بانتظام لتعليم أبنائهم أصول الديانة. فنحن حتى تلك اللحظة لم نرصد الإلحاد بمعناه المعروف المعاصر. ويدخل القرن ال19 ليبدأ في هذا القرن تحديدا التنظير الفعلي للإلحاد. تبدأ تظهر الأفكار التي سينبني عليها الإلحاد، فيظهر التنظير الاقتصادي للإلحاد على يد كارل ماركس، حيث يعتبر كارل ماركس أن الاقتصاد هو البنية التحتية الوحيدة، بينما الدين سيختفي في المجتمع الشيوعي. وفي نفس التوقيت تقريبا تظهر نظرية التطور على يد تشارلز داروين، والتي زعم فيها أن الكائنات الحية تطورت من بعضها البعض. وبعدها بسنوات يظهر باحث فرنسي في علم الاجتماع ليحلل لنا كيف ظهر الدين، وهو إيميل دوركايم. حاول دوركايم أن يفسر لنا كيف نشأ الدين، فزعم أن الدين نشأ نتيجة المجتمع والجماعة، حيث تشترك العشائر في لقب حيواني واحد يدعى بالتوتم، توتم. هذه أظهر التنظيرات التي تأسس عليها الإلحاد في القرن ال19 الميلادي. ويأتي القرن العشرين ليثبت فشل وسخافة كل هذه التنظيرات. فبالنسبة لتنظير دوركايم أن الدين نشأ من التوتم، حين تم اختبار هذه الفرضية تبين أن هناك حضارات بأكملها، أمم بأكملها، بل وقارات كاملة
لا تعرف شيئا عن الطوطم، وليس عندهم نظام الألقاب الحيوانية، ومع ذلك توجد عند هؤلاء جميعا عقيدة الإيمان بالله الواحد بصورة واضحة، فلا علاقة بين الطوطم وبين نشأة الدين. والأعجب أنه في مرحلة تالية تبين أن فكرة الطوطم في القبائل القديمة هي فكرة اقتصادية وليست قضية دينية، فالطوطم شعار قومي ورمز يعرف القبائل بأنسابها، شيء أشبه بالعلم الخاص بالدول اليوم. وفكرة أن الدين أنشأه المجتمع هذه فكرة سخيفة، فمما هو معلوم أن الدين في الأصل ظاهرة فردية، علاقة بين الإنسان وربه، ثم كيف ينشئ العقل الجمعي الدين؟ هل سمع أحد بديانة تظهر ثم يقبلها المجتمع مباشرة؟ أم أن العكس دائما هو الحاصل، ويكون الموقف المعتاد هو المناهضة للدين والمقاومة العنيفة لداعية هذا الدين؟ أليس هذا أصل تاريخي متكرر؟ ثم إن هذه الافتراضات عند دوركهايم لم تجب عن السؤال الرئيسي: من أين جاءت فكرة الإله الأكبر فاطر السماوات والأرض؟ على غرار أي جماعة طبعت هذه الصورة؟ وكيف قامت الدعوات لها عبر كل التاريخ وعبر كل الجغرافيا؟ الإيمان بالله الواحد الخالق هو القضية الثابتة عبر تاريخ كل الأنبياء. للأسف خيالات دوركهايم ظلت لعقود تدرس في جامعات أوروبية باعتبارها قضايا علمية. وبالمناسبة دوركهايم له دور كبير في تدليس المعرفة عند الأوروبيين حين كان يطرح حفلات القبائل بما فيها من عربدة وتفسخ باعتبارها مظهر ديني عندهم، فقد ثبت أن هذه الحفلات كانت تمرد على الهيكل الاجتماعي والديني للقبيلة. وأصبحت الآن هذه القضية من أشهر تدليسات دوركهايم، فالنظم القبلية في كل المجتمعات تقوم على الفصل التام بين الجنسين، لكن دوركهايم بأسلوب عجيب، بأسلوب غريب، جعل التمرد على الدين والحفلات الماجنة مظهرا دينيا. وهكذا يأتي القرن العشرين ليثبت سخافة تنظير دوركهايم. أما بالنسبة لتنظير كارل ماركس التنظير الاقتصادي، فهذا التنظير تبنته دول بأكملها. ظهرت الشيوعية في دول شرق أوروبا وروسيا والصين وكمبوديا وكوبا وكوريا، فماذا كانت النتيجة؟ انهارت الماركسية وتفكك الاتحاد السوفيتي، والآن الملاحدة المعاصرون يخجلون تماما من التنظير الماركسي، يستحون منه، ولم تبقى للماركسية اليوم إلا جيوب عفنة هنا وهناك، بعد أن كانت قبل نصف قرن من الزمان مسيطرة على جنبات الأرض. أما التنظير البيولوجي لتشارلز داروين فقد حاول الناس تطبيق نظرية التطور في معسكرات بشرية، فظهرت ألمانيا النازية ونشبت الحرب العالمية الثانية بناء على هذا التنظير: البقاء للأصلح وإبادة الأعراق الأضعف، إبادة الصبمان، الأعراق المنحطة كما يسمونها. حرب عالمية رهيبة أبيد فيها 5% من البشر نتيجة تصديق هذا التنظير. آمنوا أن البشر حيوانات متطورة جاءت على مسرح الأحداث بالصراع الدارويني، وبالتالي كما تلتهم الحيوانات الأقوى الحيوانات الأضعف، فعلى الأمم القوية أن تلتهم الأمم الضعيفة. لقد أثبت القرن العشرين الوجه القبيح للإلحاد. فشلت التنظيرات الإلحادية تماما، انهارت النازية بعد أن أظهرت وقاحة العنصرية، وانهار الاتحاد السوفيتي. بكلمة واحدة، فشل الإلحاد في تحليل ظاهرة الإنسان. بكلمة واحدة، فشل الإلحاد في تحليل ظاهرة الإنسان. فالإنسان لا يمكن أن يفسر وفقا لهذه التنظيرات الفاسدة، وإلا لانهار معنى الإنسان. مع دخول القرن 21 القرن الجديد، كان على الإلحاد أن يغير الكثير من أرديته، كان عليه أن يغير ألبسته حتى يجد له قدما في القرن الجديد، ولو على حساب السخرية من كل التنظيرات التي قام عليها. فيسخر من الداروينية الاجتماعية
يسخر من الماركسية، يسخر من تدليسات دوركهايم. الإلحاد وجد أن الكلمة الرائجة في القرن الجديد هي العلم، فقام زورا بارتداء ثوب العلم، وبدأ يقدم نفسه في هذه المرة على أنه الإلحاد العلمي. وكعادة البشر أعداء النبوات أتباع الدنيا كعادتهم دائما التعلق بكل ما هو دنيوي، التعلق بكل ما يبعدهم عن العمل للآخرة، فقد تعلقوا بأعداد كبيرة في العقد الأخير بالإلحاد، زاعمين أنه إلحاد علمي مجرد. ولو كان هؤلاء في زمن الأنبياء لتعلقوا بالأحجار أو الأصنام أو العجول، ولاتبعوا أي وثن يبعدهم عن الدين الحق، لكنهم مؤخرا اتبعوا أكبر وثن الطبيعة، فنسبوا لهذه الطبيعة كل شيء، وأسموا أنفسهم بالملاحدة الجدد، وقالوا أن إلحادنا إلحاد علمي، وهم يعلمون أنه كذاب، وأنه يرتدي ثوب زور، وأن ما يتشح به هذا المسمى إلحاد علمي هو مجرد افتراضات وتخمينات، وليس بعلم تجريبي معتبر. وإذا ما تعرى من هذه الافتراضات والتخمينات فإنه سيظهر بالوجه الفعلي، الوجه الدموي العنصري الدرويني القبيح. في الحلقات القادمة إن شاء الله من هذه السلسلة سوف نتناول أشهر هذه الافتراضات والتخمينات مع الرد العلمي عليها. وإلى هنا فهذا مختصر تاريخ الإلحاد، كيف بدأ وكيف أصبح وما هي صورته وما هي التنظيرات التي قام عليها وكيف فشلت هذه التنظيرات عند التطبيق. أما واجب حلقة اليوم، الكتاب الذي سنقوم بقراءته إن شاء الله حتى موعد الحلقة القادمة، فهو كتاب النبأ العظيم للدكتور عبد الله دراز رحمه الله. الكتاب يؤسس لزيادة اليقين، يرفع اليقين في قلبك بالأدلة العقلية، وهذا جوهري لكل باحث عن الحق، لكل محاور في ملف الشبهات. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. نقرأ الكتاب قراءة جيدة وندون الملاحظات والمعلومات الهامة. وأيضا أتمنى مع هذه الدورة أن يكون لديك أوراق تدون فيها المعلومات التي نناقشها في الحلقات حتى تستقر في ذهنك وتعود إليها متى أردت. أشكركم على حسن الاستماع وعلى المتابعة، والسلام عليكم.